دابا غادي ندخلو للطريطيقات. خديت هادو، عرفتوهم، ديال الشعر على حساب la frange، كيجيو بحال هكا، كيجي معاهم بيناكو وكيجيو معاهم المقيبطات ديالهم باش كديريها كتشدي الشعر هكا. نجرب معاكم، ما عرفتش هادي زعما غادي تشد هذا، غنشوفو. ما ضاعناش اختي دابا. المهم دابا ندير لكم به شي tutoriel، حيت انا هاد la frange زعما الصراحة ملي قطعتها وانا كان كيخصني ضروري نشري لها هادو. غزاله. انا لا كيديروا هكا، كيلويوها لهنا الفوق. اختي الله يستر، اللي ما موالفش بالحاجة اختي، انا ما مولفاش بيهم، انا دوك نشوفهم غير في الصالونات. حبيت الصراحة. ايوا خديت باش هكا ندير شعري كامل شي نهار. هاد les boucles هادو كيجيو، هادو ماشي بحال بابيليز، هادو كيجيو les boucles ديالها كبارين، فاش كتلقيها كيجيو les boucles ديالها كبارين. وهانتوما كيف ما شفتو ساهله في la pratique، هو خصو الشعر يكون سخون باش فاش كتلقيها كتعطيك ال volume. هي خويا. فيها بحال مشيطه. المهم راه زوين، عجبوني الصراحة. حتى هاد ال rose عرفت مالي مع هاد ال rose fuchsia، حتى هو intéressé ليلو هاد الفترة، ما عرفتش علاش، مع انه انا من النوع اللي ما كيعجبنيش ال rose. انا ما عنديش مع ال rose وما كنشريش ال rose بزاف، وما عنديش ال rose في الحوايج، ما كنشريش. شنو اخر خديت؟ هاد ال pack ديال الصباغه ديال الضفار، بالحق ماشي نفتحو لكم باش تعرفوني اش كنهضر، ماشي صباغه، ماشي شيتا، يعني pinceau، يعني اللي كديري بيهم الخطوط، اللي كديري بيهم design. المهم البنات اللي متبعيني في انستغرام، البنات ما تنساوش تدوزو عندي الانستغرام، راه كندير فيه ستوريات، كنحط فيه les shootings اللي كنخدم، كنحط فيه كلشي زعما، كنحط فيه الضفيرات. المهم البنات اللي عندي راهم عارفيني انا كنصايب الضفار ديالي لراسي في الدار. وهادو انا والله ما شفتهم زعما الصراحة، فتحت ال commande باش شتا كي دايرة من الداخل، شنو فيها شنو ما فيهاش، ولكن مازال ما فتحتش هادو. شوفوا ها نتوما، ها هي بان، شفتوا كتجي بحال شي ترقيقه باش كديري ال design اللي بغيتي. شفتوا البنات كتحمق. المهم فيها 12 لون، فيها هادشي كياكلني في رجلي، فيها 12 لون كيف ما شفتي. فيها ال orange، ال rose، ال mauve، الازرق، الخضر، بال dégradé ديالو، الصفر، وحده بيضاء. زوينة بيتها. هذا permanent، يعني ماشي صباغه عادية ديال permanent. المهم كيف قلت لكم البنات راهم عارفيني كندير ال permanent راسي، قليل فين كنمشي للصالون. شنو اخر؟ خديت هاد ال baume، غادي نجربها، غادي ن démaquiller بها وجهي، مع راني ما دايراش مكياج بزاف، داير مكياج ديال الخدمة، غير هو ما عرفت مالو بحال اللي تمسح ولا ما عرفتش. المهم اختي كيقنطني هاد الشعر، شي مرة كنقول غير ديال التقطع، دابا تقرط لي ضفر. المهم هاد la baume هذا بحال زيت ديال ال coco شاد في راسو، بحال الزبدة، ك démaquiller بها وجهك. فين درت هذاك باش فتحت باش تشوفوا؟ ك démaquiller بها وجهك، وحتى عيني كيحيد المكياج ال waterproof والمكياج اللي كيكون مجهد. انا الصراحة شريته ماشي باش ن démaquiller به المكياج العادي، لا، شريته باش فاش كنبقى ندير ال shooting كنجيب داك المكياج. مع كيديروا لي الطبقات والطبقات والطبقات. راكم عارفين ال shooting البنات، راكم عارفين ال shooting ديال المكياج، primer وال contouring crémeux وال contouring powder وال fond de teint وال concealer، وكيخصك شي حاجة اللي كتكون قويه. وهذا خديته، هذا دايرينو جديد، مخرجينو جديد Shein. كاين فيه l'avocat وكاين فيه coconut oil وكاين فيه واحد اخر ما عقلتش شنو هو. المهم كتجي مع هاد المعلقه، انتم كيفاش داير. فتحوهم اختي معاكم. كتفتحي هذا هو الاول، هانتي عاد كتحيدي هاد الطاسه. اوه على الريحه، هانتوما شوفوا في الخضيضر ديال l'avocat. الريحة البنات كتحمق بصح، بحال ريحه l'avocat، بحال شي شنو بغيت نقول لك، بحال شي هذاك ديال l'avocat، ما عرفتش، بحال شامبوان ولا بحال bain douche ديال l'avocat. مزيون الصراحة. صافي وكديريه ما كيحرق لا في العينين لا حتى شي حاجة، كديماكيي به وجهك كامل، موراها كتغسلي. شوف اختي واش بغا يرجع هذا بلاصتو. الفيديو طوال، هو الفيديو normalement غيجيكم طويل حيت فيه الخدمة. عرفتو كيخلي من بعد كيخلي la peau hydratée، كيخلي la peau كيف قلت لكم hydratée موراه. شنو اخر؟ خديت هاد التريو ديال البوشيطات simple، خديت كتجي وحده بيضاء، وحده rose bébé، وحده rose fuchsia. قلت لكم راني intéressée لل rose fuchsia بزاف، ما عرفتش علاش في هاد la commande. شوفوا شحال مزيون كيحمق هاد ال rose fuchsia. عرفتو شريت فيه حتى الصباغه ديال الظفار، بقوت ما عرفتش واش كاين، واش طالع tendance ولا غير انا ما عرفتش جاوني الهوايش عليه ولا ما نعرفت. خديت هاد الستيكرات، عرفتوهم اللي كديريهم، كيكون sticker كتحطيه على ظفرك باش كديري داك ال french كيجي مقاد نيشان، كيجي مقاد مزيان. انا كنصايب ال french وكيجي مقاد، ولكن ما كيجيوش بحال 100% كيف ما كديرهم بهاد ال sticker. وخديت زعما هاد les ستيكرات بزاف، زعما ماشي شوية، فيهم يمكن مربعين، فيهم لا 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 كلهم مقوصين. هانتوما شوفوا شحال كلهم مقوصين، ما عرفتش واش يبانوا لكم. شفتوا كيفاش دايرين؟ كتبقاي كتشدي كل هذا وكتديريها في الظفر ديالك. كاين التصويره هنايا، هذا بالضبط ترجعوا بلاصتو. المهم خديت ال permanent، خديت الصباغه، شفتهم خرجين Shein الصبايغ ديال ال permanent، وقلت علاش لا خليني نجيب شحال من لون ونجرب. شوفوا هذا الزريرق، شوف هذا الزريرق كيفاش داير. المهم خديت هذا ازرق، المهم هكا كيجي ال packaging ديالو، وهنا كيبان لك اللون. خديت هذا ازرق، خديت هذا شنو اللون ديالو، هذا gris ها هو كيبان لكم. هذا الشيء كامل البنات غادي نصورو لكم في تيك توك، واللي بغات تدخل تشوفو ولا في الانستغرام غادي نصورو لكم، غادي نجربو في يديا ونصورو لكم ونعطيكم review ديالي عليه. خديت هذا بحال هذا بحال زريرق، نوريك زرق على خضر. عرفتو هاد اللوين درتو في المغرب يمكن كدير، ولا كان عندي منه العادي ما عقلتش. المهم زوينين. المهم هاد la marque كيمدحوها ديال كيشكروها زعما ديال قولي لي عليه ديال permanent، حيت عندهم بزاف ديال les marques. كاين هادي كيقولوا عليها زوينة. شريت هذا حمر كرونه بحال هذا، بحال هذا اللي راني دايرة هنايا في القليبات، هاد الحميمر، حيت كنت جربته عند واحد صاحبتي وعجبني. ايوا قالت لي راه زوينين وخديت منهم. شنو اخر خديت؟ المهم خديت هانتوما هادو اربعه، هذا الخامس. هذا ما عرفتش شنو هو اللي خديت. هذا قرون، ماشي قرونه، هذا قهوي غزال حتى هو. هادو كيف قلت لكم كلهم دابا نجربهم في ضفاري ونحطهم عندي في الانستغرام، ونحط لكم حتى الارقام ديالهم. البنات اللي بغات شي حاجة تصيفط لي في الخاص، ولا تصيفط لي زعما في ال commentaire، تصيفط لي تكتب لي في les commentaires وانا غنجاوبها. صافي بدات كتعوج لي الهضره. شنو هذا؟ كحل. كحل. خديت واحد صفر، انا خديت واحد صفر، والله الا خديت واحد صفر. اختي هاد ال commande صيفطوها لي غلطه. هذا كحل، ما عرفتش واش انا خديت كحل، انا خاصني كحل ما عنديش، ولكن ما عرفتش. المهم هذا كحل، كاين واحد اخر صفر normalement، ما عرفتش، واحد زرق، واحد احمر، واحد كرونه، واحد داك الخضيضه، ما عقلتش، واحد gris، والله ما عقلت، عرفتو كنسى. المهم هذا هو الفوشيا، هذا فتحته وشفتو شنو هو، حيت déjà خديت منه glitter وصدق زويون زعما الصراحه. هذا فوشيا، كيبان لكم في الفيديو احمر ولكن هو فوشيا كيحمق، عرفتو كان في شهاوتي الصراحة هذا الفوشيا. هذا شنو اخر خديت؟ هاد المشطه ديال الماساج ديال الشعر ديال الفروه، ماشي الا درتي الزيت ولا شي حاجة كتماصي بها، راها رطبه زعما ماشي قاصحة. حيت فاش شفتهم كنت شفت هادو بحال هكا دايرين يا اختي، هانتي شفتهم بحال هكا دايرين، كنت كنقول دابا عندك يكونوا قاصحين ويتخبوا لي الجلدة ديال راسي، ساعة لا هانتوما صفرو رطب. هانتي اش كديري بها ماساج، باش كديري الزويته الشعر كتنفع بزاف، ولا كديري traitement، حيت عندي واحد traitement كيدار للشعر كيخص ضروري معاه الماساج. هذا خديته زرق، هذا واحد الزرق صعيب تلقايه في ال permanent، ما قلبت عليه بزاف قبل في امازون وما لقيتوش، ولقيتو عندهم. شوفوا ال packaging ديالو orange، ولكن هو داك الزرق royal، شفتوا يجي على كحل. المهم هذا يمكن غالبا غادي، حيت غادي نبدل الضفار ديالي وغادي نديرو اختي دابا نحطو لكم في الانستغرام حتى هو. شنو اخر؟ خديت هادو داك الفواصل ديال الرجلين، فاش كنجي نصبغ ضفاري درجليا ديما عندي صباع كيطبع في الصباع، ايوا كيجيو على هاد الشكل. غنوريكم les tailles ديالهم، كيجيو 10 هانتوما كتجي على هاد الشكل مزيونين، كيجيو كيحمقوا في الرجيلات، شفتهم في التصاور. هادي la taille صغيرة كيداروا بين الصباع باش ما كيتلاصقوش، زوينين. الله يا اختي، اي يما الحبيبة. المهم كيجيو بحال هكا. شنو بقى شي حاجة قليله، ما عرفتش البنات واش نقسم هذا الفيديو الصراحة على جوج، غادي نقسم لكم هذا الفيديو على جوج غالبا. خديت هذا rubber base معروف، هذا كيقوي الضفار، كيتحط بحال صباغه وبحال permanent، ولكن هو كيقوي الضفار زوين للناس اللي ما كيركبوش الضفار، اللي كيخليو غير الضفار ديالهم. هو اللي كندير انا، كندير rubber base كيجي بحال permanent. المهم خديت هاد la couleur هادي nude beige، لا ماشي nude، déjà كان عندي، خديت هاد la couleur beige، وهذه الا ما خفتش نكذب بيضة. المهم حيت البيض تسالى يمكن خديت البيض، ما عقلتش. شنو اخر بقى لنا؟ بقات لنا هاد السويقه، ساكنين حدانا واحد الحماق كيجيو دايزين في الدروج في باب العمارة كيهضروا بجد واحد الهنود. شريت هاد السويعه. هكا على شكل السوايع ديال، الا ما خفتش نكذب، ديال Cartier. زوينة كتحمق. شوفوا ال détail اللي فيها، الموري ديالها في الازرق. شي يبان لك اختي؟ شتي شتي شتي، ها هو بان لك هنايا الموري ديالها في الازرق. نخليها لكم في التصويره البنات باش تشوفوها. كتحمق كتحمق كتحمق، حبيتها. غادي نلبسها اختي. كيفاش هذا غنبقى هكا نقطع فيه غير ولا كنقطع السلسله؟ نلبسها لكم هكا، مريضنا ما عنده بس حتى نديها لمول السوايع ينقص لي من السنطه. عرفتو فنه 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 فنه. دابا عاد قصت ال qualité وعاد عرفت شنو هي. ويلي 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 كتحمق، استغفرت الله. شوفوا كي كتجي في اليد classe، عندها هنايا واحد الحجيره زرقاء بحال الموري، ومن هنايا كلها دايرة ب les strass. شفتوا؟ المهم فنه كيف ما في التصويره، وعاد في التصويره بانت لي ال qualité ديالها عيانه. ساعات صدقت زوينة وصيفطيها لي في la boîte. المهم كيصيفطوا السوايع غير في، déjà خديت من عندهم السوايع، كيصيفطوهم غير هكا في ميكا. ايوا اختي، ومشات خبرتي من واد الواد وانا بقيت جالسة مع ولاد الجواد. هذه هي ال commande ديالنا كاملة، وريتها لكم كيف ما شفتوا البنات. كاين part 1 و part 2. البنات اللي عجباتكم شي حاجة ما تنساوش تكتبوا لي في les commentaires، نصيفط لكم الارقام ديالها. شنو اخر؟ هادشي اللي كاين، حويجات زوينين الصراحة البنات ديال تازا. اللي بغاو يكومونديو الحويجات من SHEIN، كاينه واحد la page ديال واحد البنت confiance في تازا، هضروا معايا نصيفط لكم la page ديالها، راها كتجيب les articles للناس. وزعما انا ماشي ما كنعرفها، ما كتعرفني، يمكن حتى هي ما كتعرفنيش ولا كتسمع بيا ولا ما نعرف، غير انني سمعت عليها بزاف انها كتجيب les commandes للناس في الوقت ديالها، في الوقت ديالهم، بنفس الثمن ديال le site. داكشي عندها confiance، يعني ما كتاخذلكش رزقك وكتصيفط لك الخوا الخاوي. المهم هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو، نتمنى نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. وما تنساوش ديروا like الفيديوهات، الله يعطيك الستر عافاك، باش شوية نتشجعوا حتى حنايا نصوروا لكم. والله الا عرفتوا عندي بزاف ديال الفيديوهات باغا نصوروا لكم. هذا واحد الفيديو ديال المنتجات اللي شريتها وغنعاود نشريها ديال skin care، ضروري خاصني نديرو، خاصني غير نلقى له الوقت ان شاء الله ونديرو. المهم هذا ان شاء الله غادي يتحط لكم قريبا قريبا، دابا النهار صورته، غدا ان شاء الله نديرو المونتاج ونحطو لكم. صافي هادشي اللي كاين. ان شاء الله وليا فراتكم، نتلاقاو لكم في الفيديو الجاي. السلام عليكم.